بما انه الفطر العراقي نزل بالسوق، تعال نسوي اطيب شوربة فطر، كلش طيبة. بالبداية عندي بصلاية متوسطة راح اقطعها تقطيع ناعم، فصين ثوم. بجدر خليت زيت وزبد وحمست البصل، بعدين قطعت تقريبا ربع كيلو من الفطر ال fresh وخليتهم فوق البصل بعد ما ذبل. احركهم واخليهم لحد ما يذبل الفطر تماما بهذا الشكل. اضيف عليه ربع كوب طحين واحركهم لمدة دقيقتين. اضيف قطعة ماجي، كوبين من المي، واعوفهم 7 دقائق يغلون على نار هادئة. بعدين راح اضيف لهم ملح واوريجانو اذا متوفر عندكم. عندي هنا ملعقتين قشطة ذوبتهم بربع كوب مي وخليتهم ويا الشوربة حتى تصير كريمية. ف5 دقائق على نار هادئة. قطعت شوية كرفس وضفته فوق الشوربة وخلصت ويانا الشوربة. حتى نسوي هذا التوست ال crispy محشى موزاريلا، خليت توست ويا موزاريلا وحمصته بطاوة بيها زبد. وبس حبايبي، هاي.